اصدقائي واخواتي المدريديين، حكي مني ومن كل برشلوني، ما تواخذونا، نحن لازم نوقف حكي على الكلاسيكو، خلص. عندنا دوري ابطال، مشغولين بدوري الابطال، مشغولين بال Champions League، عندنا نصف نهائي، ذهاب بارضنا، اياب بارض الانتر، وبعدين بدنا نروح باريس ارسنال بالنهائي، ما بهم، نجيب الكاس ونرجع، شوي مشغولين يعني. بما انكم انتم فاضيين ورايقين كملوا حكي على الكلاسيكو، وبما انه كثير فخورين انه خسرتوا بس 3-2، بس 3-2، وفخورين جدا باداء بيلينغهام، كملوا الحكي على الكلاسيكو للمباراة للكلاسيكو الجاي، لانه الكلاسيكو الجاي رح تلعبوا بهذا الدفاع. انا بس يعني بس حابب اقول لكم خليكم فخورين ببيلينغهام، خليكم فخورين بالخساره بس 3-2، ان شاء الله الف مبروك الخسارة 3-2. وبالنسبة للبرشلونيه، قديش بتتوقعوا اليوم بدنا نبهدل الانتر بنص المونجويك؟ قديش بدنا نبهدلهم؟ انت بس قل لي. الثقة مليون، الثقة مليون بفليك وما حدا يحكيني وخلص. قديش بدنا نبهدلهم؟ وتذكرت رياليه مدريديه، اذا كملتوا الفيديو لهون، اكثر فريق يليق بكم انه تشجعوه هلا اذا حابين تكفوا مسيرتكم بدوري الابطال هو انتر ميلان. دفاع، مرتدات، الرب يبارك الجميع، ويعني هذا التكتيك يعني ما في داعي اشرح لكم شو انتر ميلان. ولكن برشلونيه قديش بتتوقعوا؟ اتوقعها ان شاء الله 3-1، اتوقع، اتمنى 3-0، ولكن منشوف.